بيبدأ الفيلم ببنت جميلة اسمها نيل، وبيكون واضح ان نيل كان مغمى عليها وكانت في غيبوبة. فلما بتصحى من الحالة اللي كانت فيها بتلاقي نفسها موجودة في أوضة غريبة ومخيفة، ومفيش أي حاجة موجودة في الأوضة دي غير ساعة رقمية ولوحة كبيرة مكتوب عليها رقم 9. والغريب بقى ان نيل بتكون فاقدة الذاكرة كمان ومش فاكرة أي حاجة عن نفسها، وكمان مش فاكرة هي ازاي وصلت للمكان ده وايه اللي حصل لها بالظبط. فبتقرر انها تخرج من الأوضة وتحاول تشوف أي حد يساعدها ويشرح لها اللي بيحصل، ولكن بتلاقي باب الأوضة مقفول من بره ومفيش أي وسيلة لفتحه. فبتفضل تخبط على الباب وبتنادي على أمل إن حد يسمعها ويفتح لها، لكن مفيش أي حد بيرد. وفي اللحظة دي بتحس إن هي مخطوفة ومحبوسة في المكان ده، وبتبدأ تخاف وتقلق، وبتخاف أكتر لما بتلاقي الساعة الرقمية اللي في الأوضة اشتغلت، وبدأت الساعة دي تعد الوقت وتحسبه. فبتحاول تدور في الأوضة على أي حاجة تساعدها وتخرجها من المكان، وبتلاقي حبل لونه أحمر في الأوضة فبتقرب منه، وبتفضل تدور حواليه لحد ما بتلاقي تليفون موجود تحت الحبل ده. فبتفرح جدا وبتاخد التليفون وبتروح على طول تتصل بالنجدة علشان ينقذوها، لكنها بتتفاجئ إن مفيش أي خط في التليفون، وبالتالي طبعا مش هتقدر تعمل أي مكالمات منه، وبكده التليفون ملهوش أي لازمة. فبتتضايق جدا وبتفقد الأمل في موضوع التليفون ده، وبتروح تشوف أي مخرج تاني في الأوضة أو حتى أي حاجة تساعدها وتفهمها اللي بيحصل. وبالصدفة بتشوف دم على الأرض فبتخاف وتتوتر أكتر، وبتكون مش عارفة تعمل إيه في المصيبة اللي هي واقعة فيها دي. وفجأة وهي واقفة في الأوضة بيتغير لون اللمبة والإضاءة اللي في الأوضة وبيتحول للون الأخضر. فبتتخض نيل من التغيير المفاجئ ده وبتقعد على الأرض وهي مرعوبة، لكن ما بيعديش وقت طويل وبترجع الإضاءة تاني للونها الطبيعي. فبتفضل تهدي في نفسها وبتروح تمسك التليفون اللي لقيته في الأوضة، وبتبدأ تدور في التليفون ده على أي حاجة تشرح لها اللي بيحصل، لكن ما بتلاقيش أي حاجة في التليفون غير صور لمناظر طبيعية زي البحار والمحيطات. وبتلاقي صورة كمان فيها واحدة ست، لكن ما بتقدرش تعرف مين الست دي. ورغم كده بتفضل تتكلم مع الست اللي في الصورة علشان ما تحسش ان هي لوحدها وتتوتر وتخاف. ولكن بالصدفة بتلاحظ ان في رقم 9 على التيشيرت اللي هي لابساه، فبتبدأ تفكر وتحتار اكتر، والموضوع بيزيد غموض بالنسبة لها لحد نيل ما بتشوف فتحة سقف الأوضة وبتطلع على السماء، والفتحة دي بتكون مصنوعة من الإزاز وليها مقبض تتفتح منه. فبتحاول تنط وتمسك المقبض ده علشان تقدر تفتح الفتحة دي وتخرج منها، لكنها ما بتقدرش تطول المقبض. فبتقلع الجزمة اللي في رجليها وبتفضل ترميها على المقبض وبترميها على الفتحة على أمل إن أي حد يفتح لها، لكن برضه من غير فايدة. فبتتعصب وبتفقد الأمل وبتمسك التليفون تاني وبتحدفه في الحيطة، وبتتفاجئ إن التليفون عمل كسر صغير في الحيطة. فبتروح بسرعة تكسر حوالين الفتحة دي وبتبدأ توسع الفتحة، لكن بعدها بتكتشف إن في حيطة ورا الجدار ده أصلا. فبتزعل وبتتضايق وبتفقد الأمل مرة تانية. وفي اللحظة دي بيوصل العداد في الساعة الرقمية ل15 دقيقة، وهنا بيبدأ جرس إنذار وبينطفي النور اللي في الأوضة. فبتترعب وبتروح تقعد في جنب الأوضة وهي مرعوبة وخايفة من الضلمة. ولما النور بيرجع للأوضة مرة تانية بتلاحظ إن القفل اللي على باب الأوضة اتفتح. فبتروح نيل تفتح الباب، لكن بتلاقي جدار تاني قدام الباب. فبتتضايق مرة تانية وبتحاول تفكر ازاي تخرج من المكان الغريب ده. وفجأة وهي واقفة بتلاقي عداد الساعة اتغير وبقى 45 دقيقة، وبدأ العد التنازلي. وطبعا نيل هنا بتخاف جدا لانها ما بتكونش عارفة ايه اللي هيحصل بعد ال 45 دقيقة دول لما يخلصوا. فبتتعصب وبتفضل تشتم في الساعة بطريقة مريبة، وبيكون واضح ان هي بدأت تفقد السيطرة على نفسها لحد ما بتسمع صوت شخص بيكرر الشتيمة اللي كانت بتقولها. وصوت الشخص ده بيكون جاي من فتحة تهوية موجودة في الجدار. فبتقرب نيل من فتحة التهوية وبتحاول تتكلم مع الشخص ده وتفهم منه ايه اللي بيحصل، لكن بتلاحظ ان الشخص بيعيد الكلام وراها بس، وبيتكلم بطريقة غريبة كأنه مبرمج. فبتحاول تتواصل معاه وبتحاول تتعرف عليه وبتقول له اسمها، وساعتها الشخص ده بيرد عليها وبيقول لها ان هو اسمه ترافيس، وبيقول لها ان هو كمان محبوس في أوضة وما يعرفش وصل للمكان ده ازاي، وبرضه مش فاكر اي حاجة. وبعدها بيبدأ يسألها عن الأوضة اللي هي فيها، فبتقول له نيل على مواصفات الأوضة، وبتعرفه ان في ساعة رقمية في الأوضة ولوحة كبيرة عليها رقم 9. فبيقول لها الرقم اللي عنده هو رقم 6، وبيطلب منها تقول له لو في أي حاجة تانية عندها في الأوضة. فبتقول له إن في حبل في الأوضة وفي فتحة في السقف، لكن الفتحة دي عالية عليها وما تقدرش توصل لها. فبيقول لها تستخدم الحبل اللي معاها علشان توصل للمقبض اللي في الفتحة. فبتعجب نيل بالفكرة وبتستغرب ازاي ما فكرتش فيها قبل كده، وبتقرر ان هي تنفذ الفكرة دي. وفي الوقت ده بنلاحظ ان في شخص بيراقبها عن طريق كاميرا موجودة في الأوضة، وبيكون واضح
واضح ان الشخص ده مستمتع على الاخر باللي هو بيشوفه. وبنرجع لنيل في الاوضه واللي بتكون خدت الحبل وبدات تحاول توصل للمقبض، وبالفعل بتقدر تخلي الحبل يثبت في المقبض، وبتتسلق الحبل فعلا وبتقرب من الفتحه وبتكون قربت تخرج من الاوضه خلاص. ولكن فجاه المقبض بيتكسر وبتقع نيل على الارض وبيغمى عليها من قوه الوقعه، وبتفوق على صوت ترافيس وهو عمال ينادي عليها وبيكون خايف عليها جدا وعاوز يطمن عليها ويشوف هي عملت ايه. وبتقعد بعدها ترتاح شويه وبتحاول تضيع وقتها في الكلام مع ترافيس، وبيقول لها ترافيس ما تستسلمش لان في طرق كتير علشان تقدر تخرج من الاوضه دي غير فتحه السقف. فبتستغرب من كلامه وبتشك ان هو الشخص اللي خاطفها اصلا، فبتواجهه بمنتهى الصراحه وبتساله لو هو اللي عمل كده. لكن ترافيس بيقول لها ان هو ما عملهاش حاجه وان في شخص تاني هو اللي حابسهم هنا. وبتفضل تتكلم مع ترافيس بخصوص وجودهم في المكان ده. وفجاه وهم عمالين يتكلموا ويدردشوا بيدخل شخص الاوضه عند ترافيس، وبتسمع صوت ترافيس وهو عمال يتألم وبيبان ان في حد بيضربه وبيتعدى عليه. فبتخاف جدا وبتحاول تهدي نفسها. وبعد شويه صوت تعذيب ترافيس بيقف، وساعتها بتروح له تتكلم معاه وتطمن عليه وبتسأله عن مواصفات الشخص اللي كان بيضربه وبيعذبه. فبيرد عليها بشكل غريب وبيقول لها ان هو ما كانش بيعذبه لكنه كان بيساعده وبيصلحه، لكنها مش بتركز في كلامه وبتفتكر انه بيخرف من تأثير الضرب. وبتفضل تطمنه وبتقوله ان هم يخرجوا من المكان ده في اقرب وقت ممكن. وبتقوم نيل تاني تدور على اي حاجه تساعدهم في الخروج من المكان ده، وبتلاحظ ان في سلك طالع من الحيطه لكن ما بتكونش عارفه هتعمل ايه بالسلك ده. فبتسيبه وبتقعد تتكلم شويه مع ترافيس، واثناء ما هي بتتكلم معاه بتلاحظ ان في حاجه غريبه في كتفها وكأن في حد زارع شيء تحت جلدها. فبتستغرب لان هي ما بتكونش حاسه باي الم في المكان ده. وبتسأل ترافيس لو هو شاف حاجه غريبه في جسمه، فبيقول لها ان في حاجه غريبه فعلا مزروعه في جسمه ولكن في رجله مش في كتفه. واثناء ما هم بيتكلموا بتيجي فكره حلوه لنيل، واللي هي انها تستخدم المقبض اللي كسرته في خلع مسامير فتحه التهويه. فبتروح تجيب المقبض وبتبدا تفك المسامير، وبعد شويه وقت بتقدر تخلع فتحه التهويه. وبتطلب من ترافيس يفك فتحه التهويه اللي في الاوضه علشان يحاولوا يشوفوا حل سوا. وهو كمان بيبدا يفك فتحه التهويه لكن بيقول لها ان هو ياخد وقت لان دماغه وجعاه من اثر الضرب ومش مركز. فبتسيبه نيل ياخد وقته ومش بترضى تضغط عليه رغم ان بيكون فاضل 10 دقايق بس على العداد بتاعها، وهي ما بتكونش عارفه خالص ايه اللي هيحصل بعد ال10 دقايق دول، لكن طبعا بتبقى قلقانه وخايفه. فبتقوم بعد كده تشوف السلك اللي طالع من الحيطه على ما ترافيس يفك فتحه التهويه، وبتفضل تشد في السلك ده لغايه ما بتشوف نهايته. وبتتفاجئ ان في نهايه السلك ده كاميرا صغيره مخفيه في الاوضه. فبتفهم هنا نيل ان الشخص اللي خطفهم هو اللي زارع الكاميرا دي علشان يراقبهم من غير ما ياخدوا بالهم. فبتتعصب نيل وبتكسر الكاميرا، وساعتها بيتقطع الاتصال. وبترجع تتكلم مع ترافيس وبتلاقيه لسه ما قدرش يفك فتحه التهويه. فبتقرر تدخل من فتحه التهويه بتاعتها وتحاول توصل له وتساعده. واثناء ما هي في طريقها لاوضه ترافيس بتلاقي ضوء اخضر في نص الطريق، وبمجرد ما بتعدي الضوء ده بينطلق جرس انذار بصوت عالي، والصوت ده بيسبب لها الم شديد. فبتضطر ترجع للاوضه بسرعه وبتكتم ودانها علشان الصوت المزعج ده، لكن بتلاقي نفسها اتجرحت في كتفها وهي بتخرج من فتحه التهويه، والجرح ده في نفس المكان اللي هي حاسه ان في حاجه غريبه تحت جلدها. وبتلاقي شريحه الكترونيه متطوره وما بتفهمش الشريحه دي وظيفتها ايه. وبيقطع تفكيرها ترافيس وبيقول لها ان هو استسلم خلاص ومش قادر يفتح فتحه التهويه اللي عنده. فبتبص نيل على العداد وبتلاقي فاضل دقيقه واحده بس، فبتطلب منه يسيبه من موضوع المسامير ويخلع فتحه التهويه بالقوه. فبيحاول ترافيس ينفذ كلامها وبالفعل بيقدر يخلع فتحه التهويه، لكن في اللحظه دي العداد بيصفر وبينتهي الوقت. ولما الوقت بينتهي بيظهر جدار حديدي بينهم وبيمنعهم يتواصلوا مع بعض تاني. وبتظهر فتحه في الجدار الحديدي ده، والفتحه دي بيكون جواها مسدس. فبتاخد نيل المسدس وبتفضل تفكر ازاي تستفيد بيه، وبتروح تضرب نار على الفتحه اللي في السقف واللي هي عباره عن ازاز وساعتها بيتكسر. فبتروح نيل تجيب الحبل وبتحدفه بره فتحه السقف وبيتعلق في حاجه بره، وبتبدا تتسلق الحبل لحد ما اخيرا بتخرج من الاوضه الملعونه دي. لكنها بتتفاجئ ان الفتحه دي مش بتخرجها من المكان خالص زي ما هي فاكره، وبتلاقي نفسها موجوده في مكان مقفول وكأن في شاشه كبيره، والشاشه دي بتعرض لها السما اللي هي كانت شايفاها من الفتحه. وبتتفاجئ ان الشاشه اللي فوق اوضه ترافيس مكتوب عليها النهايه. فبتروح تشوف اوضه ترافيس من فوق علشان تفهم اللي حصل له، وبتعرف انه استلم مسدس زيها، لكن بدل ما يفكر ازاي يستخدمه ويخرج نفسه من المكان ده قتل نفسه. وساعتها بتتصدم وما بتكونش مصدقه اللي بيحصل لحد ما بتلاقي شخص دخل المكان المقفول اللي هي فيه. فبتروح تستخبى بسرعه، ولما بتتاكد ان الشخص ده مش شايفها بتهرب بسرعه من الباب اللي هو دخل منه. واثناء ما هي بتهرب بتتفاجئ ان هي موجوده في شركه، وبتشوف صوره الست اللي كانت موجوده على التليفون متعلقه في الشركه، وبيكون مكتوب ان الست دي
تبقى مؤسسة الشركة. وبتكون نيل مش فاهمة حاجة طبعا لحد ما الشخص اللي هي حاولت تهرب منه بيظهر وراها، والشخص ده بيكون اسمه إدجار. ونيل أول ما بتشوفه بتبدأ تفتكر اللي حصل لها، وبتفتكر إن إدجار ده هو اللي خطفها وحبسها في الأوضة دي، فبتحاول تهرب منه لكن هو بيضغط على جهاز معاه. والغريب إن الجهاز ده بيشل حركتها تماما وبيخليها مش قادرة تتحرك من مكانها ولا حتى تتحكم في جسمها. وبعدها بيدوس إدجار على زرار تاني في الجهاز وبيخليها تفقد وعيها. ولما بتفوق بيبدأ إدجار يشرح لها كل حاجة، وهنا بتكون المفاجأة وبنعرف إنه المدير التنفيذي لشركة روبوتات مشهورة، والشركة دي مهمتها تصنيع روبوتات بتشتغل بالذكاء الاصطناعي علشان الروبوتات دول يخدموا البشر. والشركة دي بتخلي شكل الروبوتات زي البشر بالظبط، وقادرين يحسوا بالمشاعر زي الخوف والقلق والتوتر وكل المشاعر البشرية تقريبا. والروبوتات دي بيتركب فيهم شرايح إلكترونية تتحكم فيهم وفي أعصابهم. وبنفهم إن نيل وترافيس روبوتات في الشركة، وإنها الروبوت رقم 9 وترافيس هو الروبوت رقم 6، وإن المدير إدجار هو اللي حطهم في الأوضة دي علشان يختبرهم ويختبر مشاعرهم وذكائهم ويعرف هل هم يقدروا يخرجوا من الأوضة دي ولا لا. وطبعا ترافيس بيكون فشل في الاختبار بتاعه لأن هو في الآخر قتل نفسه، ونيل هي اللي قدرت تنجح في الاختبار. لكن لما بتكتشف نيل كل ده وبتعرف إن هم كانوا بيخدعوها وبيتلاعبوا بيها وبمشاعرها، بتنصدم صدمة كبيرة، ومن قوة الصدمة دي بيحصل خلل في نظامها بيخليها تتعطل. وعلشان كده إدجار بيأمر الموظفين يحطوها تحت الاختبار تاني علشان يصلحوها ويبدأوا يبيعوها في الأسواق. وطبعا ترافيس بيكون هيتحط تحت الاختبار هو كمان مع نيل، وهيفضلوا هما الاتنين في الدايرة دي لحد ما ينجحوا في الاختبار. وبالفعل بتتحط نيل في الأوضة الملعونة دي مرة تانية، وبيكون معاها ترافيس علشان يبدأوا في رحلة العذاب والألم دي مرة تانية. وبيخلص الفيلم. ولو عجبك الفيلم اعمل لنا لايك واكتب لنا رأيك في الكومنتات.